السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومدعمي ومشجعي قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب، قناة فتحي حسان وفتحي حسان. تبارك الله عليكم، ليلتكم سعيدة. أتمنى أن يكون الجميع بخير وعلى خير وفي صحة جيدة إن شاء الله. تحية لجميع خوتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن. تحية لباريور العرب والأفارقة اللي كيدعمونا ويشجعونا. Comme je passe le bonjour et le remerciement à tous les parieurs du monde qui nous encouragent. بداية أسبوع موفقة للجميع بإذن الله. تحية وترحيب بالأخوات والإخوان اللي ضافوا جداد للقناة. كنقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم وسط خواتاتكم وخوتكم في قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب، قناة الدروش، قناة العائلة، القناة اللي كنشطو كنضحكو كنفوجو كنكتو فيها، القناة اللي كنتواصلوا فيها مع بعضنا وكنصلوا الرحيم، القناة اللي كنواسيو فيها بعضنا، القناة اللي كنستافدوا منها معنويا قبل ماديا، القناة اللي كونات لحمة فيما بين المتتبعين والمشاهدين، لحمة أخوة وصداقة. دونك كنشكركم جزيل الشكر على الدعم وعلى التشجيع ديالكم للقناة، لأن دعمكم يهمنا الإخوان والأخوات ديالي. ما تبخلوش على القناة ديالكم بلا جيم وبالبارطاج ديال لي فيديو وبلي كومونتير زوينين، وكذلك كنتمنى انكم تخليونا شي ملاحظات، تخليونا الاراء ديالكم. الاراء ديالكم كتهمنا، ما فيها باس. اذا كانت شي حاجات توجهونا ماشي عيب، باش نزيدو ان شاء الله نتألقوا اكثر ما رحنا مألقين ولله الحمد، لان اغلبيه ديال الملاحظات ديالنا كتكون في المحل ديالها. بحال اليوم عاوتاني قلنا لكم il y aura un suivi à l'arrivée، فعلا كانت لو 11 اي لو 12. لا بواط نوار عطاتكم لو 5 اي لو 11. لو شوفال اكومباني لو 5 جا. لا سيليكسيون كانت فيها ال11 والخمسة والواحد لو 12 كان بارمي لي سوبليمونتير لي سوربريز. دونك الامور كانت مزيانه. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، ما فيها باس تقولوا لنا شنو كديروا، يعني واش كتستافدوا شويه، واش كاين شي نشاط، واش كاين شي حاجه. بقاو تخليو لنا دي ميساج، قولوا لنا بالضبط باش نعرفوا، باش حتى حنا نفرحوا معكم. لان كما كنقول لكم دائما كنفرح الا سمعتكم نشطوا وربحتوا، لان هذا هو الشعار ديال القناه. شعار ديال القناه حنا ما كنخلصوا حتى شي واحد من جيبنا، الله يجيبها سمينه للجميع. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى كما كنقول لكم دائما والله العظيم ومن قلبي الخالص ان الله سبحانه وتعالى يجعلني سبب ومفتاح ربح لكم، وغنكون جد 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 سعيد. بون غادي ندوزو ان شاء الله الكانتي ديال غدا، الكانتي اللي غادي يكون في دياب. هاد غير واحد الفكرة على هاد دياب هادي، هو بارمي لي زونسيان بوديوم اللي كاينين في فرنسا. راه كان في 1856 كان هاد لو تيران هذا، يعني تيران قديم، غير هو يعني ما كانتش معطيه اهميه. دائما كيديروا فيه ديكورس، وهو فيه البلا، فيه لاهي، فيه ستيبل، يعني ماشي غير ديال لو بلا. هو تيران اللي هو صعيب شي شويه، تيران اللي خطير بالعربيه. دونك بما انه تيران خطير، حتى الكورسه غدا تكون خطيره، ونتمناو انها تاخذ الاتجاه ديالها الصحيح ويستفد الجميع. دونك غادي ندوزو ان شاء الله كما قلت لكم لو كانتي دو 26/7/2021 اللي غيكون في دياب. سي دو بلا تيران باردون
سي دو بلا 2400 متر، المسافة اللي غادي يجريو ان شاء الله غتكون 2400 متر. سي دو غازون. لو سول او ليطا ديال التيران غادا تكون بون سوبل. لانديس بينيترومتريك غادي يكون 3.5. مي رغم ذلك غنقول لكم حاولوا تشوفوا لا ميتيو غدي ان شاء الله، لان بريفي باش يكونوا دي زوراج، وإلا كانوا فعلا دوك لي زوراج غادي يطيحوا اولا كما كنقولوا حنا الرعد، راه ممكن ان الليطه ديال لوصول تبدل في اي لحظه. وإلا تبدلت ليطه في اي لحظه راه كلشي كيتبدل. حتى هادشي اللي كنديرو حنا وهاد القرايه اللي كنقراو وهادشي اللي كنوجدو راه حتى هو كيتبدل. دونك اتونسيون، حاولوا ما امكن انكم غدي ان شاء الله قبل ما تقادوا لي جو ديالكم حاولوا تشوفوا عاوتاني لا ميطيو. الا بقى لو تيران كيف ما هو بون سوبل ما طاحوش لي زوراج، يعني راه غادي يكون لانديس بينيترومتريك ديالو كما قلت لكم اونتر 3.3 و 3.5، يعني غيكون عادي، ماشي ما مغيس الشي، يعني عادي، ما خفيفش بزاف وما مغيش شي. دونك الا بقى هكا 3.3 حتى 3.5 راه داكشي اللي درنا ان شاء الله غيكون في المستوى المطلوب اللي كطمحوا ليه ان شاء الله. دونك لاكورد غادا تكون ادروات، غادي يكونوا 16 بارطون، 16 المتنافس. والديبار غادي يكون ميدي 50، يعني الوحده قل القسمين بالتوقيت ديال المغرب الزين الغزال الجميل به بماليه. اتونسيون، الملاحظه الاولى كتقول بان لا كورس غادا تكون تري ديفيسيل avec 3 étoiles, indice de difficulté 8.5. أعيد، الكورس غتكون جد صعبة ب3 نجوم، ومؤشر الصعوبة غيكون 8.5. يعني ملي كيفوت المؤشر 8 الفوق، الناس اللي كتبعنا وكتعرف الطريقة ديال القناة، ملي كيفوتنا المؤشر 8 الفوق كنلعبو بحيطة وبحذر وكنخدمو الذكاء وكنمينيميزيو. دونك غادي نلعبو بحيطة وبحذر وبذكاء وغنمينيميزيو. عندنا واحد النويطة او واحد الملاحظة كتقول بان لو نيميرو 13 ايتي كاستخي. مؤخرا صلحوه كما كنقولوا اولا دقوه بالدارجه ديالنا. دونك نتمناو ان الكاستراج يعطيه واحد النفس جديد ويقويه ويدير شي سيربريز الى ساعدو الحظ. غادي ندوزو دابا ان شاء الله وبحوله لابواط نوار ديال لاشين. قبل ما ندوزو لابواط نوار ديال لاشين كنتمنى خوتي خواتاتي انكم تشجعوا القناه وتدعموها بلي لايك وبالبارطاج، بغيناكم ترقاو بها للامام ان شاء الله وتوصلوها للرياده، وهذا لن يتم الا بفضل دعمكم وتشجيعكم لها. وكنشكركم كاملين الناس اللي كتحبنا وكتدعمنا وكتشجعنا، رغم ان الشكر قليل في حقكم. دونك دعموا القناه ديالكم خوتي خواتاتي، وهذا فضلا منكم وليس امرا منا. Donc les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatiha Ceinture pour le quintet du 26/7/2021 à Dieppe est comme suit.
الأرقام الأربعة للعلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سانتيوف لخماسي يومه 26/7/21 كالآتي: 2 4 8 10 2 4 8 et 10. غادي نمشيو ان شاء الله لا ديرنيير مينوت. La dernière minute de la chaîne est le numéro 8, رقم 8. Le cheval accompagné le numéro 5, رقم 5. Les supplémentaires 15 et 13, 15 13. غادي ننتقلوا دابا la méthode du jour. La méthode du jour nous a donné deux numéros. Ces deux numéros, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée, sont comme suit: 9 et 4. Donc 9 et 4, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée. La méthode du jour عطاتنا جوج الأرقام. هاد جوج الأرقام يا واحد يا جوج يا تا واحد à l'arrivée هما 4 9. 4 9 يا واحد يا جوج يا تا واحد. يلا خوتي اللي دخل ان شاء الله يشوف الفيديو ديالنا يدير لنا لايك، الله يحفظكم. واللي اول مره غيشوف القناه ديالنا غنكونوا جد سعداء الى ضغط على زر الاشتراك وفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد، ونتمنوا ان نكونوا عند حسن ظنكم ونكونوا كنفيدوكم ونكونوا خفافين الظل على قلوبكم. بون غادي نمشيو ان شاء الله la sélection ديال la chaîne. La sélection de 8 numéros de la chaîne Fatiha Saint-Turf pour le même quintet du 26/7/2021 à Dieppe est comme suit: الأرقام الثمانية لخماسي يومه 26/7/21 في تيران دياب est كالآتي: 8 5 9 2 1 15 13 10. Je répète: 8 5 9 2 1 15 13 et 10. أعيد مرة أخرى: 8 5 9 2 1 15 13 10. Les surprises 12 et 7. Les surprises 12 et 7. الأرقام المفاجأة 12 7. 12 7. Le petit numéro au-dessous ممكن أننا نضيفو le 4. ممكن أننا نضيفو لو بتي نيميرو، الرقم الصغيور اللي كيكون تحت المفاجأة غيكون هو الرقم 4. غادي نمشيو دابا ان شاء الله لآخر ملاحظة.
الملاحظة الأخيرة ديال القناة كالعادة اللي البارح عطاتكم بأنه احتمال كبير يكون ان سويفي، وفعلا جاء ان سويفي اللي هو لو 11 اي لو 12. ومن هذا المنبر كنشكر جنود الخفاء ديال القناة إناثا وذكورا الشباب الغزلان على الاجتهاد ديالهم. كنقول لكم شكرا بزاف على الاجتهاد ديالكم وعلى الدعم ديالكم الاخوات والاخوان ديالكم المتتبعين والمشاهدين ديال القناة. بالنسبة للملاحظة ديال غدي ان شاء الله، ليست هناك اي ملاحظة تذكر، aucune observation. دونك الى جاء ان سويفي غيجيبوا اللعب، تجيبوا الكورسة. جا ان توك اون تيت ولا ان اوتسايدر اي ان توك او تيرسي غادي يجيبوا اللعب. جاو لي طوك كاتريام سانكيام ولا تروازيام كاتريام ولا تروازيام سانكيام غيجيبهم اللعب. دونك خوتي خواتاتي، الى هنا نكونوا قد انتهينا من جميع المراحل ديالنا ديال الكانتي ديال غدا اللي غيكون كما قلت لكم لو 26 21 ادياب. ردوا البال هاد التيران، هاد التيران راه خايب غدار، التيران ديال العروبيه غدار، ردوا منه البال الله يحفظكم، وحاولوا انكم تخدموا عقلكم شي شويه. التيران خايب، تيران غدار، هادشي اللي غنقدر نقول لكم، ردوا منه البال. وهادشي علاش المؤشر طلع، ما هي الكورسه يعني راه في المتناول، وربما غادا تكون ان شاء الله عندنا الا بغى الله سبحانه وتعالى. دونك اتونسيون خوتي خواتاتي، ردوا البال من لو تيران راه خايب باش نكونوا واضحين، وغنعاود نكررها، التيران غدار، والتيران راه عنده لي زونطرينور ديالو اللي كيعرفوا له القوالب ديالو. غادي نعطيكم بار اكزومبل لي زونطرينور اللي كيعرفوا له القوالب، منهم واطيل، منهم دو روايي دي بري، منهم سيريلوس. دونك هادو لي زونطرينور اللي عندهم مع هاد لو تيران هذا. نتمناو انهم يكونوا في لاريفي. هذاك لو 10 كون ما كانش راكب عليه باسكي ما غنلعبوهش لانه بيناليزي، مي حطينا لكم في لا سيليكسيون على وجه باسكي، ورغم ذلك ما نعرف. دونك خوتي خواتاتي، تصبحوا على خير، ما تنسوش دعواتكم لاخوكم فتحي حسن كالعاده، والله يسر الامور، الله يجيبها سمينه، والله يسهل ما صعب. ما تنسوش كما كنقول لكم دعواتكم لاخوكم فتحي حسن، واللي كيتمنى لكم دائما الربح والتيسير والخير، واللي كيتمنى دائما انه يكون عند حسن ظنكم ويكون كيفيدكم ويكون خفيف الظل على قلوبكم. تصبحوا على خير والى اللقاء، الله يوفق الجميع ان شاء الله.